Salam alaikum. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نديرو لا كوريكسيون ديال ليكزامان ديال لا ريشيرش اوبيراسيونيل 2019 نورمال. هاد ليكزامان كانوا فيه 3 ديال لي شابيتر. سي لا بروغراماسيون لينيير، la gestion de projet, c'est-à-dire le PERT, ou le problème de transport. هاد l'année, le problème de transport ما دارش، donc غيكونوا غا 2 chapitres. مزيان. donc كيف كتشوفوا في l'examen خاصنا نعطيو لي ريبونس ديتايي، c'est-à-dire la formulation خاصنا نعطيوها ديتايي. simplex خاصنا نعطيو le tableau numéro 3 ainsi que dualité. غنبداو بالexercice numéro 1 واللي هو la formulation. Un opérateur télécom lance un nouveau produit. Il décide d'organiser une campagne de communication en utilisant les 2 supports de médiatique, télé et radio, avec un nombre de messages télé X1 et un nombre de messages radio X2. Le public cible est constitué de 3 catégories, dont les effectifs sont résumés dans le tableau suivant. Donc, عطينا واحد le tableau كيف كيبان لكم فيه télé radio. Le coût d'un message pour le télé 10 000 unités monétaires, pour le radio c'est 7 000 unités monétaires. عندنا 3 ديال les catégories. Catégorie 1, l'effectif 9 000, catégorie 2 25 000, catégorie 3 9 100. Pour que cette campagne soit efficace, il doit toucher au moins 70% du catégorie 1, 30% du catégorie 2 et 50% du catégorie 3. Ainsi, le nombre total des messages doit dépasser 5500 messages. Modéliser ce problème sous forme d'un programme linéaire sans solution. Donc, هنايا خصنا حنا نساتيسفيو هاد لي كونترانت اللي عندنا. دونك ما قال لينا هنايا في لا كيسيون لا ماكسيميزي لا مينيميزي. كنت ديجا في اول فيديو اللي درت فيه لا فورميلاسيون قلت لك منين كيقول لك او موان سيتادير راه مينيميزاسيون مينيميزي، يعني غندي سوبيريور او ايغال. مزيان. دونك هنايا la formulation d'IALI غتكون comme ça. X1 c'est le nombre de messages télé, X2 c'est le nombre de messages radio. Et bien sûr, la fonction objectif ou la fonction économique غادي تكون فيها minimiser Z. Donc غيكون le coût fois le nombre fois X1, le nombre de messages télé. يعني 10 000 X1 plus 7 000 X2. Donc من le tableau هيا عندنا 10 000 fois X1 اللي هو le nombre télé ou 7000 fois X2 اللي هو le nombre de messages radio. مزيان. les contraintes غادي نساتيسفيو حنا les contraintes اللي عندنا في لو طابلو. عندنا 10 X1 plus 5 X2 supérieur ou égal. mais ما غنديرش 9000 علاش؟ حيت هنا قال لي pour que cette campagne soit efficace il doit toucher au moins 70% du catégorie A. يعني في هاد لا catégorie A انا عندي 9000 غادي ناخذ منها غير 70%. الكاتيجوري 2 عندي 25000 غناخذ منها 30%. الكاتيجوري 3 عندي 9100 غادي ناخذ منها 50%. دونك غادي نجي غندير 10 x1 زائد 5 x2 سوبيريور ايغالا 6300. هاد 6300 منين حصلت علاش ديت هذيك 9000 يعني لي افكتيف اللي عندي في الكاتيجوري A وضربته في 70%. الكونترانت الثانية عندي 25 fois x1 plus 30 fois x2. Donc, supérieur ou égal à 7500. منين حصلت عليها من 25000 fois 30%. يعني 25000 c'est l'effectif ديال catégorie 2 fois 30%. الكونترانت numéro 3 c'est 9 fois x1 plus 8 fois x2. supérieur ou égal à 4550. منين جبتها 9100 ضربتها في 50%. يعني pour satisfaire الكونترانت اللي طلبوا منا اولا ليبوتيز. دونك غيبقى ليا واحد الكونترانت كاين اللي ما غيردش ليها البال، كاين اللي غيقول راه ماشي كونترانت مي هي راه واحد اي انفورماسيون كتعطاك في هذاك لو تكست خصك دير ليها انت سال فورمولاسيون، يعني كتغو فورمولي هذاك لو تكست كامل سو فورم دي زيكواسيون اولا دي زينيكواسيون. Donc, هنا قال لك ainsi le nombre total des messages doit dépasser 5500 messages. هنا قال لي le nombre total des messages يعني ما حددش لي واش ميساج تيلي او لا ميساج راديو. دونك غادي ندير x1 plus x2 supérieur ou égal à 5500 حيت كون حدد لي قال لي le nombre
دي ميساج تيلي غندير x1 supérieur ou égal à 5500. كذلك كون قال لي x2 غندير x2 supérieur ou égal. مي ما قال لي لو نومبر دو ميساج توتال غنجمعهم بجوج x1 plus x2 supérieur ou égal à 5500. بحال اللي كنا درنا هاد ليكزيرسيس راه كنا درناه بحالو في هذاك لا فيديو ديال لا فورمولاسيون اللي كنت ديجا درت لا بروميير فوا. كنت درت واحد ليكزيرسيس كذلك بحالو فيه راديو فيه اكزاكتومون تالي مزيان. دونك هادي سي لا فورمولاسيون وكندير x1 x2 سون توجور بوزيتيف سوبيريور او ايغال ا 0. هادي هي لا فورمولاسيون ديالي وكنقولها في هاد لابارتي اللي هنا. قالك ريبونس لا سوليسيون ني با دوموندي يعني لا سوليسيون سيتادير ما خصنيش نعطي x1 و x2 شحال كيساويو نعطي لا فورمولاسيون صافي في هذيك لا كاز. بالنسبه ليكزيرسيس 2 اللي هو سامبلكس عطينا لو بروغرام سوا لو بروغرام لينيير سويفون ماكسيميزي z égale 1000 x1 plus 1200 x2 les contraintes 5 x1 plus 10 x2 inférieur ou égal à 200 3 x1 plus 2 x2 inférieur ou égal à 60 x2 inférieur ou égal 34 x1 et x2 sont toujours positifs supérieur ou égal à 0. قالك résoudre le programme linéaire en utilisant la méthode du simplex et remplir le dernier tableau optimal 4 points. Donc عطاك لو طابلو فيد انت خصك تعمرو غتعمرو بهذاك لو ديرني طابلو اللي غيخرج لك اللي غتخرج لك فيه لا سوليسيون اوبتيمال. غنعطيكم السامبلكس هنا. هذا سي لو بروميير طابلو كنحط لي زانفورماسيون ديالي كنحط لي كونترانت اكسيتيرا كنلقى 1000 1200 دونك كناخد لو شيفر سوبيريور اللي هو الفالور اون 30 1200 خاصني الفالور سورتونت كنحسب الراسيو تيست دونك كنشد الكونتيتي كنقسم على هاد الكولون ديال الفالور اون 30 200 على 10 60 على 2 34 على 1 وكنشوف لا فالور صغيره ولكن تكون بوزيتيف ماشي نيجاتيف تكون بوزيتيف واللي هي 20. دونك لانترسيكسيون ديال هاد لي دو لين اي كولون غيعطيني البيفو اللي هو 10. واحد الكونساي لو جور ديكزامان ملي تكون كدير في السامبلكس ديالك في البغويه خاص يكون معك واحد فلوريسون ولا شي كولور المهم ومن الاحسن فلوريسون باش تقدر ديستانغي هذيك لا لين ديال فالور سورتونت والكولون ديال الفالور اون 30 وتديستانغي حتى البيفو باش منين تبغي دير لا بروجيكسيون يبان لك حيت لو جور ديكزامان والستريس اكسيتيرا والوقت وكاينه دابا 1 اور في ليكزامان دونك غادي تبدا دير لا بروجيكسيون يقدر دير لا بروجيكسيون على شي لين وحده اخرى مزيان. دونك غندوز لو دوزيام طابلو غنلقى كذلك البيفو هو 2 هنايا غادي ندير غتبقى ليا واحد الفالور سوبيريور يعني بوزيتيف هي 400 هنا غنلقى 0 موان 120 00 دونك هاد 400 باقا دونك باقي عندي ان طابلو واحد اخر عندي هنايا الفالور اون 30 الفالور سورتونت هي لا فالور صغيره ولكن بوزيتيف كنشد لا كونتيتي كنقسم على هاد الكولون 20 sur 1 demi 2 sur 2 20 sur 2 و 14 sur moins 1 sur 2 مزيان. دونك غتعطيني 40 10 moins 28 اش قلت انا ديما الغاسيو تيست هو لا فالور بوزيتيف لا بتيت فالور بوزيتيف ما ناخدش شي فالور نيجاتيف. هنا عندي لا فالور نيجاتيف موان 28 ما غناخدهاش غنحيدها غيبقاو ليا جوج ديال لي فالور 40 و 10 دونك شكون هي الصغيره هي 10 مزيان. غنعطي واحد الحاجه اخرى واللي تقدر طيح لو جور ديكزامان في عوض هاد ناقص واحد على جوج كون كانت زيرو في عوض ناقص واحد على جوج كون كانت زيرو منين غنبغي نحسب الغاسيو تيست غندير 14 مقسوم على زيرو 14 على زيرو راه لانفيني 14 على زيرو لانفيني اي عدد مقسوم على زيرو لانفيني حيت شحال من واحد كنشوفو سور كومونتير ولا في دي ميساج ولا كيقول لي راه خرجت لي زيرو في الغاسيو تيست الغاسيو تيست ما يمكنش تخرج لك زيرو كيقول لي خرجت لي زيرو واش هي لا بتيت فالور بوزيتيف اللي غناخد كنقول ليه كيفاش درتي كيقول لي شديت لو شيفر قسمته على زيرو واحد العدد مقسوم على زيرو راه سي لانفيني الا درتيها حتى بكالكولاتريس غادي تعطيك ايرور خذ لا كالكولاتريس ودير 14 سور 0 تعطيك ايرور دونك منين يكون عندك واحد لو شيفر وتقسمو على زيرو راه سي لانفيني دونك هنا غندير لانفيني او لا تيغي وغادي يبقاو ليا جوج ديال لي فالور غنختار ما بيناتهم دونك هذيك لا فالور مشات
لانفيني او لا تيغي غندير تما غيبقاو ليا دو فالور غنختار الصغيره بوزيتيف مزيان غندوز لو ديرنيي طابلو واللي غادي يخرج ليا فيه لا سوليسيون اوبتيمال علاش حيت تو لي سي جي موان زد جي سون نيجاتيف هنا 0 0 هنا موان 80 هنا موان 200 هنا 0 وكذلك في لي فاريابل دو باز خرجت ليا هنايا x1 10 x2 15 e3 بقات ليا هي 19 دونك اش كندير كنشد هاد لو طابلو الاخراني اللي خرج ليا ديال لا سوليسيون اوبتيمال وكنقلو هنا كنعاودو كله هنايا وكنلقى x1 هي دايره ليا هنا هي 10 x2 هي 15 E1 هي 0 E2 هي 0 E3 هي 19 et Z هي 28000 مزيان بالنسبه لو بروغرام دوال هنا قالك écrire لو بروغرام دوال وديدوير لا سوليوشن دوال دونك كنشدو البريمال اللي هو هذا وكنرجعوه دوال ها لا ريبونس عندي البريمال max z 1000x1 plus 1200x2 عندي لي كونترانت هنا دوال دونك قلنا ماكس كتولي مين ومين كتولي ماكس دونك هنايا ماكس زد غتولي مين زد بريم عندي لا لين غتولي كولون ولا كولون غتولي لين دونك هنايا عندي 1000 1200 هيا رجعت كولون هنا كانت لين هنا غترجع كولون 1000 1200 هنا عندي 260 34 كولون غترجع لين هي 260 34 عندي هنا x1 x2 هنا غترجع y1 y2 y3 بالنسبه لي كونترانت قلنا كناسوسيو شاك كونترانت بواحد الاي دونك الكونترانت نيميرو 1 y1 الثانيه y2 troisième y3 دونك غتولي عندي 5 y1 زائد 3 y2 هنا ما كاين والو 0 y3 دونك هي هادي كانت هادي كولون رجعت اون لين هنا انفيريور كيولي سوبيريور بالنسبه لهنا 10 y1 بلس 2 y2 بلس 1 y3 ها هي كانت عندي كولون ولات اون لين سوبيريور ايغال 1200 دونك عندي هنايا x1 و x2 sont toujours positifs كذلك y1 y2 y3 sont toujours positifs بالنسبه لا سوليوشن دوال قلنا كنمشيو نجيبوها من لو ديرنيي طابلو ديال سامبلكس يعني كنجي لو ديرنيي طابلو ديال سامبلكس عندي E1 E2 E3 قلنا سي جي موان زد جي ديالهم كناخذوهم وكنحيدوا لهم الموا عندي 80 عندي 200 وعندي 0 دونك y1 غتولي 80 y2 غتولي 200 y3 غتولي 0 غنشدهم غادي نعوضهم هنايا في هاد لا فونكسيون اوبجيكتيف او لا ايكونوميك ديال مين زد غادي يعطيوني زد هي 28000 وقلنا بان زد بريمال كتساوي زد بريم دوال دونك زد اللي خرجت لك في البريمال 28000 راه هي اللي غتخرج لك في الدوال 28000 وكتنقل لي ريبونس ديالك سور لا فوي بروغرام دوال ولا سوليوشن ديالو بالنسبه لهذا العام راه غادي يكون كيو سي ام مهم باش نشوفوا جميع لي كا اللي كاينين ونتريتيوهم بالنسبه لا بروشين فيديو غادي ندير لا جيستيون دو بروجي البيرت. Je vous souhaite bon courage et merci pour votre attention.